كلامي ما كنتش انا فاكر لكن حياتي احلى كل شي فيها كان غير تصميم بضربي على كل شي وضعي احسن من الغير في ناس بالدنيا هذه معها مصاري كتير بس الحافظ شي عندها بتمنى لو انه فقير الفاكر مش عندي مره بس مالي الناس مالي الناس بتفكرها صاير حقير بتفهم قدرة نفسه شايف حاله على غير بشوف فوق الكلام وبتفكر انه وزير انك تكون ناجح هذا اشي مو عيب بالعكس برفع الراس بسلم في كل الخير وتخلي الناس تحبك وتفكر اللي في عندك